السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. جيتكم اليوم بغيت نشارك معكم واحد الطويجن بسيط البنات، بزاف بزاف ومتواضع فوق القياس. بغيت هنا نشارك معكم غدايا، غادي نرد واحد الطويجين اللي ساهل البنات وفي متناول الجميع، الصراحة ساهل وبسيط بزاف ديال الدراوش كما كنقولوا. صافي البنات، خديت هنايا جوج بصيلات صغار غادي نشلطهم هكا. صافي غادي نفرشهم هما الاولين في الطاجين باش لا تحرق البنات. هكا شد لكم شوية من تحت، ديك البصله كتلقى عليه. فرشوا له عاوتاني خيزو الا بغيتو. انا درت هنا غير بصيله، انا الطواجين حنايا غير ثلاثة الناس دابا، درتو غير شوية، درت هذاك الفخيط ديال الدجاج. نتوما ديروا اللي بغيتو، كل واحد والكميه اللي بغا. كنتمنى البنات يعجبكم وتقبلوا عليا، انا بغيت غير نشاركو معكم وصافي. ما راه كلشي تبارك الله كيعرف يطيب. كنتمنى تدخلوا عندي البنات تزوروني، مرحبا بكم عندي البنات. واللي ما تابوناش يتابونا، وما تنساوش تفعلوا الجرس البنات وديروا j'aime. واللي عجبوا البنات يكتبوا لي في ال commentaire. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم. راه بسيطة البنات بزاف. صافي درت البنات هذاك الفخيط ديال الدجاج. هنا عندي قزبر ومعدنوس، درت عليهم العطريه البنات، درت عليهم شوية سكينجبير، شوية الخرقوم بلدي، شوية البزار، شوية ديال الملحة، ودرت شوية ديال القرفه. كتعجبني انا شوية القرفه النسمه ديالها في الدجاج. نزيد من هنا البنات شوية ميها باش تخلط هذاك الشرموله مزيان باش تقدني، باش ندير بها حتى الخضرة كما كتشوفوا بحال هكا. غادي ندير داك الشرموله فوق هذاك الدجاج البنات، كيجي بنين هكا كتشوفوا. صافي البنات ندير شوية شرموله هكا لتحت فوق الدجاج وفوق هذيك البصيله، وهذيك اللي بقات ليا غنخليها حتى نديرها في نستف هذيك الخضيره اللي عندي. نتوما يمكن لكم، انا هاد الخضرة هي اللي عندي دابا، يمكن لكم ديروا السلاوي، يمكن لكم ديروا الخضرة اللي بغيتو، القرعة، القرعة الصغيرة. انا عندي البنات غير هاد الخضيره قلت ندير بها طويجين. غادي نقسم، حيت انا عندي بطاطا صغيرة نقسمها غير هكا في النص باش يكون عندك بطاطا كبيرة. البنات قسموها على 4، ديروا لها هكا ولا قسموها على 4 باش تجيكم طويلة في التستيفه ديال الطاجين. انا عندي هنا صغيرة. صافي البنات هادشي اللي كاين، بقاو معايا نستف الخضار ديالي. صراحة انا كنفضل هكا الطاجين كيجي بنين على الكوكوطه البنات، على الكاميله الخضيره اللي تكون عندك ولا هذه. سبحان الله دابا هذه كون درناها في الكوكوطه البنات مرقه صراحة ما كتجيش بنينه بحال الطاجين. الطاجين الصراحة كيجي بنين البنات. ندير هنايا فليفله، حتى الفلفله البنات كتجي زوينة. صافي البنات غادي نبدا نستف هنا بطاطا، ونستف داك شوية خيزو وديك الفليفله البنات. قلت لكم بغيتو ديروا الخضرة اللي بغيتو، انا بغيت الاكثر حنا كنتعجبنا بطاطا وخيزو البنات. كاين ما كياكلش خضرة كاملة، نتوما عارفين كلشي كيحماق على البطاطا، الدراري الصغار مع الوليدات الصغار كنكثر شوية البطاطا. انا براسي الصراحة كتعجبني البطاطا في كسكسو، في كلشي، اي حاجة كتعجبني فيها بطاطا. صافي هادشي اللي كاين البنات. نستف هكا الطويجين ديالي. صراحة الطاجين اللي شرينا هكا كيتشقق، ما عرفتش علاش البنات. اللي كيعرف شي حاجة هكا يقولها لينا في ال commentaire. الطاجين الصراحة هذا الثالث وما عرفتش علاش كيتشققوا، واخا كنقص عليهم البوطه هكا وكنفرش ليهم كيتشققوا البنات. بحال هكا البنات غنبدا ندير خيزو. صراحة حتى باللحم المغنمي كيجي بنين طاجين مع البطاطا، كيجي بنين البنات مع ديك الشحيمه ديال الغنمي وديك اللحيمه، كتجي صراحة بنينه. صافي البنات هكا ستفتو، كل واحد بالطريقة ديالو في التستاف. كاين اللي كيحط داكشي هكاك عشوائي، كاين اللي كيستف. انا صراحة كل مرة كيفاش، مرة كنحطو هكاك عشوائي، مرة كتكون الكانه كنبدا نستف فيه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. صراحة مع هاد الصهد وهاد الحرارة بنادم ما كيبقاش قادر على المرقه. هكا طويجين بنات كيجي ناشف كيجي حسن. دابا مع الصيف راكم عارفين كي بنادم كيبغي غير شلايض وشي حاجة هكا ناشفة بحال الزعلوك البنات. شي نهار نشارك معكم الطريقة ديالي ديال الزعلوك، صراحة كيجي زوين هكا شلايض زعلوك بطاطا مشرمله بحال المرقه البنات. وداك الشيء هذا بنادم ما كيبقاش قادر عليه في هذا الصهد والحرارة. المرقه الصراحة كتبغي البرد. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم هاد الطويجين وتدخلوا عندي. مرحبا بكم البنات وتشجعوني، وما تنسوش تفعلوا الجرس وديروا like البنات. وهادشي اللي كاين، بقاو معايا ان شاء الله تشوفوا الطويجين. انا استفتو البنات درتو يطيب، انا درت هاد جوج حارات البنات، جوج مزيودات. قولوا لي شكون اللي عزيز عليه الحار. انا بعدا من عشاق الحار، كنحماق على الحار. كنشوف الحار عندي الصراحة ما كنزكاش حتى تنساليه، اي حاجة كنبقى ناكل مع الحار. غادي ندير هذيك الشرموله اللي بقات البنات هكا فوق الطويجين. صافي البنات هكا ما نقدر ما ندير ليه لا ما لا حتى شي حاجة، هكا تيطيب الطاجين. نقدر نزيدو شوية الماء، شي نص كاس هكاك. صافي البنات ها هو الطويجين ديالي، ها هو طاب بالصحة والراحة. كنتمنى يعجبكم البنات وتدخلوا عندي. مرحبا بكم عندي البنات، وشكرا لكم بزاف.